حسام، حسام انت مصدقني ولا لا؟ حسام انا بحبك وعمري ما اعمل اي حاجه تضر سمعتك ولا اسمك. انا ما اعرفش المخدرات دي جت العربيه ازاي ولا اتحطت ازاي، بس اللي انا عارفاه ان هم بيلفقوا لي التهمه دي عشان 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 يصفوا حسابات معاك. مين دول اللي عايزين يصفوا حسابك؟ ما اعرفش يا حسام، بس انا حاسه ان انت المقصود، وفي حاجه حصلت لازم اقول لك عليها عشان ما ينفعش اخبيها عنك. ايه اللي حصل؟ في واحد جالي وانا واقفه بره قال لي لو عايزه تخرجي من القضيه دي قولي ان صاحب المخدرات دي واحد اسمه صفوان، وانا ما اعرفش مين صفوان ده. ما اعرفش. خلاص خلصت كلامك؟ اتكلم انا بقى، بس مش عارف ابدا كلامي منين. ابدا كلامي من منار اللي سابتني وراحت اتجوزت واحد تاني من غير ما اعرف ليه، ولا منار اللي كلمتني تقول لي انها بتحبني وما بتحبش حد غيري قبل ما جوزها يتقتل بيوم واحد؟ او عارفه ممكن ابدا كلامي برضو بالبنت اللي كنت بتروح تزوريها في اسكندريه، البنت المسكينه اللي رمت نفسها قدام القطر. او ممكن ابدا كلامي برضو بسيوني، بسيوني اللي بعتيه عشان يقتل حمو. حمو ده بقى حدوته تانية خالص، ده اللي جه وراكي من اسكندريه عشان يرجعك الشغل تاني يا وزه. ولا اقول لك عزه سلطان الاباري يا بنت السلطان؟ انت ايه؟ هتدافع عن نفسك تقولي ايه؟ وانت مجرمة وكدابة وفيكي كل العبر. انا مش كده يا حسين، انا الدنيا كلها ظلمتني، ما تظلمنيش انت كمان، حرام عليك. انت مظلومة؟ مين اللي ظلم التاني؟ مين اللي استغل حبه لواحدة ميتها؟ واحدة اتظلمت بجد، ما قدرتش تختار اي حاجة غير الموت مش النصب والاحتيال. كنت باخد حقي. حقك من مين؟ حقي من الدنيا اللي دست عليا. انت اصلك ما تعرفش انا شفت ايه في دنيتي. ياما قلت لك ان انا عايزه اتكلم معاك وانت ما اديتنيش فرصه. قلت لك انا مش منار، انا عزه. كنت فاكرني ان انا عيانه، ما صدقتنيش. ياما قلت لك ان انا مش هي وحلفت لك وانت مش عايز تصدق. انت كنت عايز تصدق حاجه واحده بس، ان انا منار، انا هي عشان ترجع لك. ولما عرفت انها اختي التوأم قلت لنفسي ليه لا؟ ليه ما اخدش حقي مرة واحدة من الدنيا؟ وخدتي حقك بجوازة بطلة؟ لا لا مش بطلة. أنا حبيتك وأنت حبيتني. أنت حبيت عزة. حبيت عزة اللي عاشت معاك. منار ما عاشتش معاك. منار أنت ما شفتهاش من 5 سنين، من يوم فرح عمر. الله، أنت مذاكرة وحافظة كويس أهو. عشان خاطري يا حسين. عشان خاطري. ما تسيبنيش، انا ما بقاليش حد في الدنيا غيرك. ما تسيبنيش يا حسام. وطالما انك مالكيش حد في الدنيا غيري، بتقربي مخدرات في عربيتي؟ عايزه تلبسيني قضيه؟ كنت خايفه عليك، كنت عايزه ابعد حمو عنك. عايزه تبقى دي عني ولا عنك؟ والله العظيم كنت هقول لك، والله العظيم كنت هقول لك على كل حاجه، بس كنت مستنيه الوقت، كنت مستنيه ابنك يبقى في بطني، كنت مستنيه حاجه تربطني بيك العمر كله. اهي احسن حاجه حصلت في الحدوته دي كلها اني كشفتك قبل ما ده يتم. لا، انا وانت اتجوزنا والاسم مش مهم. ده في عرف مين بقى؟ انت هتخرفي؟ استنى هنا، استنى، ما تسيبنيش، انا لسه ما خلصتش كلامي. الكلام خلص خلاص يا عسليه. ابوس ايدك يا حسام، ابوس ايدك. ما تسيبنيش، انا ما بقاليش في الدنيا غيرك، ما بقاليش حد يا حسام. انا نسيت اقول لك حاجه مهمه، انا اللي بلغت عنك.